مرحبا. فضلا ليس أمرا، نأمل منكم الاشتراك في قناتنا. السلام عليكم، مرحبتين في قناتنا على اليوتيوب. اللي نعرض فيها بعض المنتجات اللي تم شرائها عن طريق الانترنت. هذا المنتج اللي قدامكم هو عبارة عن شاحن، ولكن فيه مميزات جميلة. تعالوا معنا نشوفوا المنتج عن قرب. طبعا هذه العلبة بتاع المنتج شكلها جميل جدا وراقية. نفتح العلبة نلقوا الشاحن. تصميم جميل من شركة الدينو. طبعا الشركة هذه متخصصة في الشاحن، أجهزة الشحن، الموبايلات أو الأجهزة المحمولة. نفتح العلبة نلقوا فيها اللي هي الادابتور والكيبل بتاع الشاحن المخصص لجهاز الايفون. طبعا يجي معها الكيبل من جودة رفيعة جدا. خلينا نفتح العلبة ونشوفوها. تمام. في العلبة نلقوا المانوال مكتوب فيه بعض الخصائص اللي تقدر تستفيد منها في الشاحن. طبعا ال LD الليد اللي هي الإضاءة الليد نفسها، وهذه أول مرة يعني نشوفها في شاحن موجودة فيه. 3 فتحات USB، التشغيل، الإضاءة للشاحن ضغطة واحدة، وأيضا فيه التشغيل الإضاءة بحيث أنه هو الإضاءة تزيد أو تنقص شدة الإضاءة، بالإضافة لحاجة حلوة هلبة اللي هي تذكر وضع الإضاءة في حالة أنك أنت كان الإضاءة بسيطة وخليتها، ولما تفتحها مرة تانية حتلقى نفس الوضع بالضبط. طبعا فيه بعض التفاصيل على على التيار اللي يستخدم. طبعا من 100 إلى 240 فولت و 0.6 أمبير. طبعا المخرج يعطي المخرج. طبعا هذا الكيبل شوف يعني حتى مهتمين بتفاصيل دقيقة جدا. فهذا الكيبل يو اس بي الخاص بالايفون، شوف يعني تصميم الديزاين متاعه جميل لدرجة مش عادية. الملمس يعني بجودة قوية، يتحمل. شوف يعني رائع جدا حقيقة. هذا الادابتور بإمكانك أنت يعني على حسب القابس بتاع الكهرباء تحويله. طبعا زي نشوفوا هذا كل شيء اللي في العلبة. الشاحن بالليد، وهذا الشاحن خلينا نتعرف عليه. الشاحن اللي هي زر الإغلاق والإطفاء في البداية، وهذا من الخلف اللي هو القابس بتاع الكهرباء. هنا بعض المعلومات على جودة الشاحن، الصناعة، وكذلك التيار الكهربائي اللي يستخدم عليه زي ما قلنا بكري من 100 ل 240 فولت. المحتويات، طريقة التركيب طبعا سهلة جدا، فقط انك انت تحطها وتركبها بس. هذه هي. حابب انك تستخدمها كويس، ما تبيش تستخدمها تقدر تنحها زي توا وتستخدم التوصيلة الأساسية له. وهذا الكيبل 3 قطع. صراحة يعني من أفضل الأشياء اللي شريتها عن طريق الإنترنت. جودة عالية، سعر
رخيص. طريقة التركيب تقدر تركب 3 أجهزة مع بعضهم ويخدموا بنفس الكفاءة. بنفس الكفاءة. طبعا يدعم الشحن السريع، الأجهزة التي فيها الشحن السريع اللي هي بعد 2017. طبعا طريقة التركيب تقدر تركب زي توا، لكن شكلها مش حيركب، وتقدر تنحي وتركب الطريقة العادية. كانت تلاحظ توا الإضاءة بحيث إنه في الظلام تقدر تعرف مكان الإضاءة لو حد تبي تفتح الإضاءة. ممكن مش حتبان كويسة، ولكن في الواقع إضاءتها روعة جدا. ضغطة واحدة تغلق الإضاءة، وبضغطة واحدة تفتحها. إذا كان طبعا ضغطت عليها وقعدت يعني شاد في الضغطة، حي تخفض الإضاءة أو تزيد على حسب أنت شن تبي. طبعا هذا منتجنا اليوم، أتمنى أنه هو يكون عجبكم المنتج، وحنحط الرابط في أسفل الفيديو للشراء. أتمنى أنكم تديروا مشاركة في القناة. مع السلامة.